الصاد هاوليك يا خو، ليك على 10 تاع الصباح، ليك الصاد معمر يا حتى 5 تاع العشية. يا شوفوها، حسوها حسوها في عمركم، يا حسوها في عمركم. يا من الناس كاينه من البارح وهي بايته لهنايا حتى 10 تاع الصباح. يا اخو حنا مولودية CRB خاوة خاوة يا اخو، روح رياضية ان شاء الله انا، والحمد لله لحد الان راهي روح رياضية يا اخو، كيما يقولوا le meilleur qui gagne. يا اخو هذه الى مباراة 90 دقيقة يا اخو، واللي ربح بصحته. هاك CRB يقول لهم حاجة. الله يحفظك خويا، السلام عليكم. ان شاء الله كما يقولوا هذا عرس كراوي، ان شاء الله يخرج صح عرس كراوي. راطينا جموع، راطينا كذا، ان شاء الله ماشي خسارة على كل حال. وراك تشوف بعينك، هاي مولودية CRB خاوه خاوه. دوك اللي وليد الجزائر ويعرف اش معناتها خاوه خاوه. دوك انا وهذا وليد حومه نطلعوا من الحومه لحق الاستاد نولوا عديان. هذه ثانيك ما يحبها ni العربي ni درنا الالترا. الالترا ميزهيونا في les deux côtés. ان شاء الله نشوفوا حفلة كما يقولوا، ماشي ماتش 90 دقيقه، meilleur qui gagne خويا. هذا match derby، ال premier مع ال deuxième. ان شاء الله bon match.